السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اوعي تكوني لسه بتقلي السمك بالطريقة القديمة. الطريقة دي هتعجبك جدا، حلوة جدا وموفرة في الزيت، مش هتحتاجي زيت كتير. وكمان ممكن تصفي الزيت بعد كده وتحتفظي بيه مرة واتنين. السمك بالطريقة دي متبل وفي منتهى الجمال وهيعجبك جدا جدا جدا. طبعا شوية الرز الجمال دول عايزة تقولي عليهم رز ببصل، رز صيادية، الرز البني، زي ما انت عايزة. المهم ان هو ده الرز بتاع السمك وما بيتعملش غير بالطريقة دي. شايفين الجمال؟ شايفين منظر السمك ولا قرمشته؟ في منتهى الجمال، حاجة كده وهم. بس اللي ما اشتركتش في القناة يا ريت تنزل تشترك في القناة وتدعم زر الجرس وتحط لايك وكومنت وتطلع بسرعة تشوف الطريقة بتاعتنا وتتابعنا، وإن شاء الله هتعمل وصفة هتبهر بيها أولادها وبيتها بإذن الله. حاجة كده فخمة ومن الآخر. طيب، السمك يعني التوم، راسين توم كبار، وهحط عليهم شوية كزبرة وهحط عليهم ملح. زودي الملح شوية لأنه هو اللي بيتبل السمك. معلقتين كمون كبار، وهبدأ أضيف عليهم قرنين فلفل كده سبايسي، وندق الكلام ده كله ونطحنه مع بعضه طحنة كويسة. طبعا السمك أنا غسلاه ونقعاه في ليمون، وكنت غسلاه بالدقيق ومنضفاه ومخلياه زي الفل. وما تطلعهوش من المية على طول تعمليه، لازم تصفيه الأول. بعد ما طحنا التوم مع الفلفل الحامي والتوابل هنضيف عليه عصير ليمونتين أو 3 ليمونات. هنتبل السمك بتاعنا بالتتبيلة الجميلة دي وهنركنه على جنب. يا سلام لو ركنتيه ساعتين 3 قبل الغدا، يتشرب من التتبيلة ويبقى حاجة في منتهى الجمال. هنقلب بقى الليمون مع الثوم ونبدأ نحطه ندعك بيه السمك. طبعا السمك دوت أنا كنت جايباه كبير ملحم ما شاء الله، فقطعته قطعتين علشان يتبل كويس وكمان يتقلي كويس. محتاجش ان انا احط زيت كتير في الصينية اللي انا هقلي فيها، لان لو السمكة بطولها كده طبعا هتحتاج انك انت تغمسيها في الزيت، فهتحتاج انك انت بسم الله ما شاء الله لتر كده زيت. ولتر الزيت عدى ال 100 جنيه دلوقتي، فحلو قوي كده. يعني ربنا يسترنا ويسترها عليكم وعلينا يا رب ان شاء الله. تبلنا السمك كله زي ما انت شايفة كده بره وجوه، وعملنا فيه فتحات، وهنركنه على جنب ساعتين 3 على الأقل. شايفة التوم في كل حتة. السمك ده من الأكلات الجميلة. اللي بصراحة ما بتشبعيش منها، في منتهى الجمال، ومفيش حد بيختلف عليها في البيت، يعني كله بيحب السمك. غطيناها بقى وركناها زي ما قلتلك كده، وبعد ساعتين 3 هنبدأ نعمل له التوبنج الجميل اللي هيحافظ لي على الزيت وهيخلي لي السمك مقرمش ويوديه في حتة تانية خالص. كوباية من النشا وعليها 7 بهارات، معلقة من الكمون بهارات السمك، ونص معلقة من الملح، وهنقلب الكلام ده كله مع بعضه. وضفت عليهم معلقتين 3 من الدقيق كمان، وهبدأ بقى أعملهم زي الكريب كده. وحطيت كمان نص معلقة من الكركم، ونص معلقة من الجنزبيل، ومعلقة من الشطة صغيرة. التتبيلة دي اعتمديها، هتخلي السمك بتاعك في منتهى الجمال، حاجة كده كأنك ما اكلتيش سمك قبل كده. وهنبدأ نضيف عليهم المية لحد ما اعملها عجينة كده زي الكريب.
يعني ولا هي تقيلة ولا هي سايلة قوي. شايفة كده؟ تمام. هنركن بقى الكلام ده على بعض جنب على جنب كده، وكمان هنحط الزيت على النار علشان يسخن. نبدأ نعفر السمك بالدقيق، وبعدين نحطه في التوبنج اللي احنا عملناه ده، وعلى الزيت السخن زي ما انت شايفة انا مش مزودة زيت، وعلى طول ننفضه كده تنفيضة جامدة وحلوة. لازم انفضه، لازم يا جماعة انفض السمك من التوبنج ده، وهحطه في الزيت. وانتي في البداية الزيت حامي، بعد كده ههدي النار. حاولي ما تخليش النار عندك عالية على السمك علشان يستوي، تهدي عليه النار شوية. واول ما تحس ان السمك استوى معاكي، هتبدأي ان انتي تعلي النار علشان ياخد القرمشة الحلوة بتاعته. جنب السمك بقى هنقطع بصلتين كبار كده، وهنبدأ نعمل الرز. وحاطة مية بتغلي على النار زي ما اتفقنا قبل كده. اي رز بتعمليه وهتضيفي له ميه، لازم الميه دي تكون ميه مغليه. البصله بتاعه السمك يا جماعه لازم تكون متحمره كويس، مش صفرة، لا لونها يبقى غامق، بس ايدك فيها عشان ما تتحرقش. شايفه السمك وجماله؟ كميه زيت قليله وبقلي فيها وفي منتهى الجمال. بعد البصله لما احمرت، ضفت عليها الميه المغليه، وعلى طول الرز اللي انا غسلاه ومصفياه حطيته فيها، وحطيت الملح بتاعه وغطيت عليه. بعد غلوتين بهدي عليه. يا سلام على الجمال! شايفة؟ تحفة. لسه ما نزلتيش ولا اشتركتي في القناة؟ انزلي واشتركي، حطي لايك ودعمي زر الجرس علشان بإذن الله يوصلك كل جديد. حاجة كده تشرفك قدام أسرتك وقدام ضيوفك كمان. شايفة الرز بتاعه حلو ازاي ومفلفل وجميل؟ طعمه تحفة. طبق رز حكاية، وجنبه طبق سلطة بلدي. كمان عملنا سلطة طحينة. بنتي استعجلت وحطت الليمون زي ما انت شايفة كده، الليمون على الوش حتى ما قلبتوش، بس ماشي. والسمك في منتهى الجمال، حاجة كده جميلة وبالهنا والشفا. لو عجبك الفيديو ما تنسينيش لايك وشير وسبسكرايب وتفعيل جرس الإشعارات، بإذن الله يوصلك كل جديد. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.